عليكم خاوتي، معكم groupe حراش DZ. اليوم جينا نديرو لكم بودكاست تاع القرايه parce que راهي قربت بزاف، راح تتخلط. خو انا déjà مرات ما نوضش بكري كاع وخافني نزيد هذيك مول الباب تاع هذيك الاساس تعرفوه ما تفهمش. دوك تشوفوا معانا. حاجه قاري تاع 19 يا وليدي. وين واحبس احبس احبس وين يسطح يسطح. جيت خلوي انتك اليوم معانا. دخلوا. مريض انت. عاود قعدت. طبيعي يعني شو لبس لي شورت تاع بالون تدخل والله ما تدخلها. حبيت ندخل نطور هذه. ما تدخلش ما تدخلش، ايش كاين يا حيوان؟ يدخلوا هذاك يدخلوا وانا ما دخلت. خلاص. خوا إذا دخلت بس حتى نخاف. إذا دخلت ترى هكا معاه. تلاميذ، سؤال اليوم: ما هي عاصمة الجزائر العاصمة؟ استنى استنى استنى. جاوب. وين؟ يعني ودي بختك جاوب. أنا هو الحر. حبي صح ما قلتلكش نحن نخرج. معلش عليكم عليكم عليكم. جيبوا لنا المدير. كانوا خطينها كان يقول الله لا شوف البيت شوف ربي. خاوتي إدارة الإدارة بينات سرعة. ادخل الإدارة، ادخل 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 اسكت إدارة اسكت. إدارة أبو كل نقاط. أنت عبر زيزو كاين ما تخرب على خوك. اسكت اسكت. كل يحس ضرب. شو هادو المرات هادو يقولوا لي الإداريس. وش داير الشيخ؟ هذا مو استاذ الفاي هذا قال لي عاصمة الجزائر والعاصمة هي بابلون. وهذا الخلوقة وهذا الخلوقة غدوة بابك ما تدخلش. وهذا الخلوقة يقول لي قال واش الرحلة الرحلة وين جيب اختك. جيب غدوة بابك ما يشوفش. وانت تجيب حبوب. غدوة كي كنت دخلت تراها مع المدير. شوف كيف غادي ما ندخلش قال لك ندخل. ريح ريح ولي ولي. انا ما نجيب بابا. ما جيبش بابا ما جيبش بابا جيب اختك. جيب وعيالك الموت. اي دقني اي اي دقني. سمعني حريتي ورا اقل انت ما تردي. خاوتي ان شاء الله تكون عجبتكم الفيديو. هذه هي احنا حراش DZ. الى عجبتكم فيديو ديروا j'aime، ولا ما عجبتكمش ديروا j'aime و partage وزيد abonner. Peace.